السلام عليكم خوتي دريس دوت كوم وفيديو جديد ان شاء الله. فيديو ديال بروميير بكالوريا فرنسيه. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا اونتيغون. في الفيديو الاخير خدينا لا بوات اميرفاي، درنا كاع الاسئله العامين اللي فيها، وراك شفتوا درت لكم اسئله عامين على الرومو اللي خلاك تزيد تفهم اكثر الرومو. فحنا شنو درت عاوتاني في هذا الفيديو هذا؟ شديت الرومو د اونتيغون وقلبت على الامتحانات الجويه، الاسئله اللي كيتعاودوا في الامتحانات الجويه، سطر على 100 سطر اللي كيتعاودوا ديما كتلقى في الامتحان. لا صحيت معكم الجهويات راكم تبعتوا لي فيديو، ديما كتلقى اسئله ما كتجبدهم مش من النص، كتجبدهم من الفهامه ديالك الرومو. يعني اسئله عامين على الرومو، ضروري كل رومو تكون ضابط الاسئله العامين ديالك. هاد الاسئله مرتبطين بالفهامه ديالك الروايه، ما كتجبدهمش من النص. سطر لي على 100 سطر. الوغ اش غادي نديروا اليوم؟ كما قلت لكم فاحنا غادي نخدموا اونتيغون، غنعزلوا كاع دوك الاسئله ديالها وغنخدموهم على شكل كيو سي ام، سؤال جواب سؤال جواب. بيان سور خذ ورقه وستيلو وسير معايا دقه دقه وغادي ديطاي ان شاء الله هادشي هذا مزيان. وهاد الاسئله هادو غيخليوك تزيد تفهم الرومو اكثر. الوغ نبداو على السؤال الاولاني. قال لك اكيل جونغ ابارتيان سيت اوفر؟ اكيل جونغ ابارتيان سيت اوفر؟ بيان سور لو رومو دو اونتيغون كنا قلنا عليه شنو؟ سي اون تراجيدي مودرن، سي اون تراجيدي مودرن، تراجيدي مودرن هذه معروفه. واخا الا قالك جيستيفيي، وهذه راك شفت شحال من امتحان جهوي في هذه القضيه ديال جيستيفيي علاش هي تراجيدي مودرن. الوغ السؤال هو كيسكين تراجيدي مودرن؟ شنو هي تراجيدي مودرن؟ كما كنعرفوا الجميع فان تراجيدي مودرن سي اون بياس دو تياتر كي سو تيرمين تراجيكمون. بلاتي سي اون بياس دو تياتر كي سو تيرمين تراجيكمون. شنو هي تراجيكمون؟ يعني ان او بليزيور بيرسوناج تروف لا مور على لا فان. بزاف ديال الشخصيات باش نقولوا ان هذا تراجيدي مودرن باينه، بزاف الشخصيات اللي هما ابطال كيموتوا في نهايه الروايه. فهاد لوكا مثلا ديال الرومو ديالنا اونتيغون إيس ايمون واوريديس بثلاثه غيموتوا في النهايه ديال الروايه. دونك الا قال لي مثلا في الامتحان دابا الجهوي شنو هو لو جونغ، غنقول ليه تراجيدي مودرن. جيستيفيي غنقول ليه ان او بليزيور بيرسوناج تروف لا مور على لا فان، وغنقول لي بين قوسين اونتيغون ايمون اي اوريديس، وهنا ضمنت النقيطه ديالي. الوغ نمروا السؤال الثالث. كيل لي لو ليو دو لاكسيون دو لا بياس؟ بلاتي فين كيوقعوا لنا الاحداث الرومو؟ ديجا مشروحه لكم في الفيديو، راه غتلقاو في اللين ديال لا ديسكريبسيون واحد الفيديو ديتاييت معكم فيه مزيان اونتيغون، وشرحنا فيه الاحداث، شرحنا فيه كل شيء، وشرحنا فيه اهم الامور اللي وقعت لنا في اونتيغون. وهاد الاسئله هادو راه فقط اسئله مقتبسه من داك الفيديو. تبع معايا مزيان. فين كيوقعوا لي الاحداث ديال الرومو ديالنا؟ قلنا كيوقعوا لنا في واحد المدينه سميتها تيب. دونك غنقولوا ليه هو بالضبط في القصر، غنقولوا ليه لو بالي دو تيب، في قصر تيب. مزيان. كاين لي لا فونكسيون دي كور، غتقولي شكون هو الكور؟ غنسميهم السكان ديال تيب. الوغ الا قال لي شنو هو الدور ديال السكان، اش غنقول ليه؟ il représente l'opinion du peuple de تيب. كيمثل ليا الراي ديال البوبل ديال الشعب ديال تيب. دونك شكون هو هذا لو كور هذا؟ راه هو لو بوبل ديال تيب، هو الشعب ديال تيب اللي عايش. يعني هنا الا قلت لك انا شنو هو الدور ديال لو كور في الرومو، كيحاول يغوبريزونطي ليا الراي ديال الشعب، يعني الناس كيفاش كيفكروا في الشارع. هو مثلا لا لاحظنا بانه كريون ديما كيدير حساب لمن؟ كيدير حساب للشعب او داك الشعب ديالو. الوغ نمروا للسؤال الموالي. Pourquoi Polynice et Éthiopie sont sentis l'entretien؟ وناري هذا السؤال شحال مهم وبزاف. علاش بولينيس وإثيوكل قتلوا بعضياتهم؟ حنا عارفين بانهم قتلوا بعضياتهم علاش؟ على وديت العرش ديال تيب. الوغ غادي نقولوا ليه بور لو ترون ليسي بار لور بير، على وديت العرش اللي خلاه ليهم شكون؟ اللي خلاه ليهم الاب ديالهم اللي هو اوديب. نمروا للسؤال الموالي. كومون مور سي بيرسوناج؟ كيفاش مات كل واحد في هاد لي بيرسوناج في نهايه الروايه؟ حنا عارفين بانه في نهايه الروايه غيموت لينا اونتيغون، عاد قبيله قلناها، وغادي يموت لينا ايمون، وغادي تموت لينا اوريديس. اونتيغون حنا عارفين بان شنو دارت؟ بونديلي باغ سا سانتيغ. ملي حصلها كريون باغا تدفن خوها اللي هو بولينيس، اضطر انه يطبق على الحكم، حيت قلنا كريون بان اش قال لهم؟ قال لهم اي واحد غيحاول انه يدفن بولينيس غنعاقبه بالموت. اونتيغون حيت بولينيس خوها رفضات هذا الشيء هذا، وملي حاولت تدفنو حصلوها لي كاع. داو عند كريون حاول في الاول يقنعها، حاول يسيس معها، حاول يدمس لافير، ما بغاتش تدمس ليه. شنو دار؟ اضطر انه يطبق على الحكم. فاش يطبق عليها؟ سد عليها في واحد الغار، وهي واخا سد عليها في الغار شنو دارت؟ بونديلي باغ سا سانتور، هي انتحرت بالحزام ديالها. دونك غنقول على اونتيغون اي انتيغي فيفون، تدفنات
حيه. وممكن نقولوا بونديلي باغ سا سانتور، راه ديجا مشروحه لكم في الفيديو كتبان لكم في الفيديو بونديلي باغ سا سانتور. واخا هيا اونتيغون درناها. شكون اخر؟ ايمون. بلاتي شكون هو بعدا ايمون؟ ايمون هو الخطيب ديال اونتيغون. ملي سمع بلي الخطيبه ديالو غادي يدفنوها حيه شنو دار؟ مشى تلاح معاه في داك الغار، وملي فتحوا عليه الغار مره اخرى فتح الكرش ديالو، خشى واحد السكين في الصدر ديالو وقتل راسو قدام الاب ديالو. دونك هنا غنقولوا ايمون انفونس دون سون سين ايبي، دفع في الصدر ديالو. انفونس دون سون سان ايبي، دفع في الصدر ديالو ايبي، واحد الخنجر. واخا اوريديس خاصنا نعرفوا بعدا شكون هي اوريديس. اوريديس هي الام ديال ايمون، الام ديال ايمون هي الزوجه ديال كريون والام ديال ايمون. ملي تسمع ولدها مات شنو غادا دير؟ اوفغ لا غورج باغ سون ايبي، فتحات هي القرجوطه ديالها عن طريق الخنجر ديالها. دونك غنقولوا اوريديس سكوب لا غورج، فتحات القرجوطه ديالها. هذا هو السؤال ومهم جدا تا هو ضبطو. انتيغون enterré vivant, aimant enfonce dans son sein épais, Eurydice soucoupe la gorge، يعني فتحات القرجوطه ديالها. واخا نمروا للسؤال الموالي. اكي انتيغون ايتيل فيونسي، هي الخطيبه ديال من؟ عاد دابا قلنا هي الخطيبه ديال اوفيس دي روا ايمون، هي خطيبه ابنه الملك خيو اللي هو ايمون. وهنا كريون فاش كان كيحاول انه يقنع اونتيغون انها ترجع، كان ديما تيحاول يفكر بهذه القضيه، تيقول انا بغيت منك واحد الوليد وانت راك ضعيفه، خاصك تغلاضي شويه باش تجيبي لي شي وليد من عند ايمون يكون حتى هو كبير وهذا صحيح عنده واحد الصحه مزيانه. يعني هنا كريون كان كيشفق على اونتيغون عاوتاني، ماشي غير حيت هو خاله، ولكن حيت ايضا هي خطيبه الابن ديالو ايمون. الوغ نمروا للسؤال الموالي. Pourquoi le roi a interdit qu'on enterre le cadavre de Polynice؟ يعني هذا سؤال مهم. Pourquoi le roi a interdit qu'on enterre le cadavre de Polynice؟ علاش اصلا كريون امنع علينا اننا ندفنوا لو كادافر ديال بولينيس؟ علاش هو جا قال لهم شوفوا اوريديس غندفنوه وبولينيس ما غندفنوش؟ علاش بلاتي؟ هنا نسولك واش تفرجتي في الفيديو اللي شرحت فيه اونتيغون مزيان، ليان في لا ديسكريبسيون لتحت. قلت لكم باللي اونتيغون اللي كنت تفرجت في ذاك الفيديو قلت لكم بانه بشويه عليك ملي اوديب مات بقاو الابناء ديالو غيتفقوا الاولاد اللي هما شكون هما هاد الاولاد؟ اوريديس وبولينيس اتفقوا انت تاخذ الحكم عام انا ناخذ الحكم عام، انت تاخذ الحكم عام انا ناخذ الحكم عام. واحد المره ملي خدا اوريديس الحكم كان المفروض ملي سالت ليه الفتره ديالو شنو يدير؟ يرد الحكم لخوه. لا هو قال هنا بوت نبت، لصق ليهم تما كاينه، قال لهم انا ما نايتش من هنا. شنو اضطر بولينيس يدير؟ انت شديتي لي العرش، مادام انت ما بغيتيش تردي العرش ديالي وانت الملك وعندك الجيش ديالك وانا ما عندي لا جيش لا والو، بولينيس ما عندك الساعه لا جيش لا والو. شنو دار؟ مشى عند واحد القبيله او واحد المدينه منافسه لتاب وقال لهم الا عاونتوني نرد العرش ديالي غنوفر لكم بعض الامتيازات. دونك هنا بولينيس شنو دار؟ اعتمد على الاعداء ديال تاب، لي زينمي دو تاب. الوغ غنقولوا بولينيس ايت ان تريتر، خائن. عقل هذه الكلمه مزيان، تريتر خائن، كار الى ايتيليزي لي زينمي دو تاب بور غاني لو ترون. ملي جا كريون قال لهم شكون هذا اعتمد على الاعداء بولينيس، خائن ما ندفنوش، وايتيوكل غادي ندفنوه. دونك كنتمنى تكون القضيه واضحه مزيان. دونك غنقولوا car le roi considère comme un traître, considère Polynice comme un traître. Polynice si a des princes étrangers مشى عند واحد الملوك اجانب pour attaquer Thèbes gouverné par son frère، وباش يهجم على تاب الحكومه لا غوفرنمون هي الحكومه غوفرني محكومه من طرف الاخ ديالو. دونك حيت هو اعتمد على الاعداء ديال تاب اعتبرناه خائن، كريون اعتبره خائن. نمروا للسؤال الموالي. pourquoi Antigone s'entêtait à enterrer le cadavre de son frère؟ حنا في الروايه ملي قريناها وملي شرحنا الرومو قلنا بانه كريون كيحاول يقنع اونتيغون، ولكن اونتيغون متشبته بالراي ديالها باغا تدفن خوها باش ما كان. علاش هي راسها قاص حكايه غا ما عطاها؟ دونك هي اونتيتي لسببين. اول حاجه كتشوف هذا دوفوار فاميليي، انه واجب عائلي عليا اني ندفن الاخ ديالو، انه في الاول وفي الاخر تيبقى اخ ديالها. ولكن في النهايه الروايه ملي يبدا يسولها كريون لا صحيت معكم واحد الامتحان جاوي، فاش بدا تيقول لي علاش كديري هكا، قلت لي انا براسي ما عارفاش علاش. يعني هي في الاخر هي براسها ما بقاتش عارفه راسها علاش باغا دير هكا. دونك غادي نجاوبو تو سامبلومون نقولوا دابور il considérait cela comme un devoir، هي كتعتبر هذا واجب. après elle dit qu'il le fait sans savoir pourquoi. après il dit ومن بعد قالت qu'il le fait انها كدير sans savoir pourquoi، كديرها وهي ما عارفاش علاش هي كدير هكا.
كنتمنى يا ربي تكون واضحه هاد الاسئله هادو. انا شوف، انا في بلاصتك غنديرهم اوديو بديت تعاودوا في ودني، ديروا شي فيديو حولوا ام بي 3 وبدا تصنت ليه. راه هاد الاسئله هادو راه غادي تحتاجهم يوم الامتحان. راه 5 نقاط كتلقاها ما كايناش في النص الفهامه ديالك الرومون. الوغ نمروا للسؤال الموالي. كي سوبري انتيغون ان تران دونتيري سون فرير؟ شكون فاجئ انتيغون وهي كتحاول تدفن خوها؟ يعني شكون حصلها؟ يا كاين مومون دو لا جورني فينا وقت ديال النهار. دونك غنقولوا تو سامبلومون شكون حصلها؟ لي تخوا كاع دو كريون، هذوك الجنود 3 ديال الكريون ملي حصلوها داوها لمن؟ داوها الكريون. وفي اينا وقت؟ ا 4 دي ماتان مع 4 ديال الصباح. مزيان. واخا كو فولي فير كريون بور ايتوفي لافير. والسؤال عرفتي شحال مهم؟ مهم بزاف، مهم بزاف. اسمع معايا شنو دار، شنو كان باغي يدير كريون باش يجمع الدوسي، زعما باش يجمع زعما الطرح. فهم معايا هنا مزيان وركز معايا مزيان واسمع مزيان. كريون ملي تخوا كاع جابوا ليه انتيغون وقالوا ليه هادي بنت اختك كانت باغا تدفن بولينيس وكتعارض الاوامر ديالك، هو ما بغاش يقتلها لان راني قلت لكم في الاول هي في الاول بنت اختو، وثاني حاجه انها شكون؟ خطيبه الابن ديالو. فدونك شنو بغا يدير؟ بغا ينقذها، ولكن هي كان راسها قاصح. واخا هنا باش ينقذها شنو كان عرض عليها؟ كان عرض عليها واحد القرار بسيط. قال لها شوفي، قال لها دوك لي 3 كارد حنا غادي نقتلوهم باش نسكتوهم، ما غيستقناش هذا الخبر وانت غترجعي تعسي بحال ما وقع والو. يعني حاول يقنعها باش انه غادي يقتل دوك لي 3 كارد. دونك غنقول لها ال فولي تشيي لي 3 كارد، كان باغي يقتل دوك الجنود بثلاثه. نمروا للسؤال الموالي وهو كيس كي مونطر كونتيغون فو مورير؟ الا قريتي الروايه شنو اللي كيبين لنا ان انتيغون باغا تموت؟ انتيغون باغا تموت، كريون كيحاول يقضى وهي لا باغا تموت. شنو هما الحوايج اللي كيبين لك بانه في الرومون انتيغون راسها انتيتي وباغا تموت؟ يعني راه ما مفكاش باغا تموت تو سامبلومون حيت واخا عما عرض عليها انه ينقذها قالت لي لا، وقال لها الا نقدتك قالت لي الا نقدتيني نعاودها مره اخرى. دونك تو سامبلومون كريون لوي بروبوز ديتوفي لافير انه يجمع لافير، ولكن مي الا ريفوزي رفضات. هي وقالت ليه كيل فا لو ريكومونسي انها غادا تحاول تعاودها عاوتاني مره اخرى. هاد الاسئله اللي دوزنا دابا كنتمنى يا ربي تكون ضبطتيهم قيدتيهم في شي ورقه، راه غادي تحتاجهم وغادي تحتاجهم. راه 5 نقاط في الامتحان، راه 5 النقاط كتلقاهم ما دايرينش على النص، فيهم لو تيتر، فيهم لا فيش دو ليكتير، فيهم اسئله عامل. وراه صحيت معاكم جهويات. واش كنت كندير معاكم في الجهويات؟ كنت كنقول لكم شوف خلي النص عليا في التقار، اجي انا وياكم نجبدوا 5 نقاط، عاد نمشيو نجبدوا 5 نقاط منين؟ من النص. وهذوك 5 النقاط اللي كنا كنجبدوا فيهم هاد الثقافه عامه. وراه غا فيديو عاود مره جوج وشوف وعوض نضيع وقتي في شي حاجه اللي ما غاداش تفيدني. باش غينفعني انا دابا التليفون؟ واش التليفون غينفعني في اخر السنه وانا بقى ليا والو الامتحان الجاي وما عنده باش ينفعني؟ نتقاتل على الامتحان الجاي وما خدمش، نتقاتل. ما عمري قلت لكم خدموا ولا بريبارو. تقاتل باش توصل داك الشيء اللي انت باغي. جامي تسمح في شي حاجه انت باغيها. كل واحد فينا كيحلم شي حاجه، انت كتحلم شي حاجه، ما تقولش لي باغي تولي شي حاجه. كاين كله باش كيحلم وكله اللي نتيري العين ديالو، ولكن ما كيكفيش غير الحلم ولكن تقاتل على الحاجه ديالي. تقاتل يوميا، اليوم غدا ودير بينات عينيك والديك. راه قلت لكم في الفيديو الاخر، ادير بينات عينيك والديك راه كيتقاتلوا عليك. وراه ما تسود الدنيا وما فيها الفرحه ديالهم في الاخر السنه ملي كيشوفوك ناجح جايب شي نقطه زوينه. ما كتشوفش امك كتسولها جار ديك شحال جبتي، شحال جاب ولدك، شحال جاب بنتك. ما نكونش انايا السبب في انني نشوف الابتسامه في الوجه الوالده في الاخر السنه وانا غادي لها بالامتحان. وشوف الوالده ديالك والديك ما يتحاسبش معك على المراقبه، وكون اكيد من هاد الهضره كيهمهم من الامتحان الجهوي، لان الامتحان الجهوي غيبقى تابعك حتى الثانيه بكالوريا. تقاتل على الامتحان الجهوي باش العام الجاي سمع هاد الكلمات، تخدم وانت مرتاح. مهم جدا في الثانيه بكالوريا تخدم وانت مرتاح، تخدم وانت النفسيه ديالك مرتاحه، عندك واحد النقطه زوينه. ماشي كتخدم وانت مقشوش ما جايبش في الجهوي، تخدم وانت مرتاح عندك واحد النقطه زوينه. ونتقاتل ما عمري قلت لك خدم، تنقول لك تقاتل راه تعيشها مره واحده. تقاتل على هذه المره دي، صنع شي كما كنقول، صنع شي ليغاسي، صنع شي حاجه تفتخر بها ملي تكبر. صنع شي حاجه راه بزاف كما تنقولوا. شوف راه الدوام تيهرس الرخام، راه المداومه والمعاوده. وسطر لي هذيك الكلمه ديال المعاوده 100 سطر، راه المعاوده. وكما قلت لكم كلمه ديما كل فيديو كنختم معكم بالسؤال. اسمع السؤال اليوم،
السؤال الاخر اللي غنديرو اليوم هو هذا: علاش الدوله وماشي غير الدوله، علاش في اي بلاصه كنسميوه مجتهد ما كنسميوش تقي؟ مجتهد كيضرب تماره كيدمر يوم غدا اليوم غدا توصل. راه ماشي في القرايه، اي دومين بغيت تكون عندك هذه العقليه، راه العقليه هي كل شيء. بغيت يكون عندك هذه العقليه ديال الدمار، فين ما حطيتك تاكل، فين ما حطيتك تجيبها، تقاتل على الجهوي ديالك. الله يسهل عليكم يا ربي يوفقكم، والله الا من القلب الله يسهل عليكم يا ربي يوفقكم في الدراسه ديالكم، تفرحوا والديكم شي قضيه زوينه، انهم يستاهلوا راه كيتقاتلوا عليك من صغرك، يستاهلوا وراهم عوالين عليك، وسطر عليهم يتسطر انهم عوالين عليك. الله يسهل عليكم يا ربي. كان معكم دريس دوت كوم، ليان د الانستغرام ديالي غتلقاو تحت في لا ديسكريبسيون، ولا احتاجيتي اي حاجه تواصل معايا تما غنجاوب. الله يسهل عليكم يا ربي. كان معكم دريس دوت كوم، بون كوراج اتوس. شحال